طلب الى ثوار تشرين وانا خادم، وفرق بين الشبقها وعاش على الفطرة، وفرق بين اللي يذب الحسرة على الحسرة. خايب عم الصوج بينا وذولا ما يخافون، عدنا الغيرة احنا وداعتك شمرة. نعادل طف علينا وطاح دم هواي، ننطيكم بعد لو كافي دم فقرة. ثورة وبيها دم ما تسكت من تموت، وما بيهم شريف وداعة الزهرة. ترى الميت عطر جتف الجنازة ورود، واتحدى السياسي كل ظثر عطره. يقل تراجع انت او لا تطلع صوت، البخور يموت سكته وعايش بقبره. عندك دين طلع الظاهر انت وياي، ودينك يختلف، دينك يختلف منفوخ هم صدره. وخط احمر تقل وانت بايق روح، ولجل قاع الوطن عايش بعد فترة. عدنا احنا الفقر شايل حنين النوق، وشن اللي يرقص حرام بضيمه ويعبره. تهددنا على اليمن وانت بس صياح، بس ابن العراق وما يمل صبره. الميت بالتظاهر غير من العوز، جا حضرة جنابك نايم بظهره. اظهر يا ابو صالح وانت تدري شلون حال ام الشهيد المانست قبره. عار عار الكل سياسي يبوس بس جفوف، وابو عمامة كبيرة يساوم بنحره. كلمتك نص وقت ما تكمل انت وياي، انا ببال القصيدة وهاي بس فكرة.